بسنيتي. 5 سنين يا عكروت، 5 سنين. حقك طليان. طالع تشبههم، خليفة دل بييرو طالع. شو حاطط فيها؟ برج بيزا مبين. ما في شغل ولا شيء. خربان واقف. عم بتذكر وقتها كنا عم نتعلم ندخن عن جديد بالحرش عندكم بالضيعة، وبدأ الحرش. نعم. شو هذا؟ زعتر، زعتر حلبي، شو هذا؟ أطيب زعتر. لا هون رايح. جاي جاي. شو هيدا؟ هيدا زيت اوليو طلياني molto gustoso. عملته وحدك ولا؟ هلا حركاته الغريبين بيمرقوا، بس عنده هو الطقاشات وهيدا الشيء عنده شال بيربطه على خصره. كيف دخلك صار لك كذا يوم نايم حده، شو ناطر ما بتسأله؟ إنه والله مبسوط يا أزعر؟ إنه ما يكون عم بس ليه شو تخيل. لا يا زلمة لا تخيل يعني. طب ليك إنه مطول هو؟ إنه خلص لازم إنه أرجع على البيت، مش مجبورة ريما فيي، صار لي 6 أيام يعني. سامي؟ في شي بدك تقول لي إياه؟ لا. طب ليك سؤال، أنت بتحب الرجال ولا النسوان؟ طب شو هيدا ليك؟ ما تقول لي أكلت الضرب، ما هودي شغلة. شو بك؟ ما قلت لك جاي بشغل، عندي حفلة. ايه حفلة. ايه شو؟ حفلة الرقص. ايوه، انت شو بتشتغل؟ شو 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 مهنتك؟ برقص. رقاصة يعني؟ رقاصة؟ رقاص. رقاص، رقاصة مثل اجري. شو اسمك حكيت يعني؟ شو صار لك؟ ليه عملت هيك بحالك؟ خيي حر، أنا سامي الحر، حدا له معي؟ رحمن هيك صارت هيدي. خي شو بقول لرفقاتي أنا؟ أنا سامي رفيقي شايف حالي فيه قد الدنيا، طلع رقاصة. شو مفكرني حيلا رقاصة مبتذلة؟ مش عم مبتذلة أنا. لك روح اسأل عني، أنا مكعي نص أوروبا، عندي أكبر أكاديمية رقص شرقي بإيطاليا، Free Dance Academy اسمها، أكاديمية الرقص الحر من سامي الحر. يا على الله. ايه ايه خلص حياتي، حياتي لك خلص. الو ايه ليكي شو بدك فيها؟ ايه يلا bye. بتعرف النسوان انت. ايه ليك يا سامي، مش صار لازم تطلع على الضيعة؟ ما بدك تشوف امك؟ اهلين، شوف امي صار لها سنة ما بتحكي معي على التليفون من وقت ما عرفت اني برقص. ما هو بيي وقت توفى عمي اخذنا تحت جناحه وقال شو العكروت؟ اذا بيشوفني بيشنقني من بيضاتي بساحة الضيعة. ولا بده مصلحتك؟ بده مصلحتي بيشنقني من بيضاتي؟ الله لا يقيمك، لو اغتصبت لي طفولتي منحرف. لسامي وسامي وربيانين سوا، واحد طلع رقاصة الثاني شو؟ أنا شو؟ يا أنا يا هو. حبيبتي شو بكبوا على الطريق أنا؟ خلص بكرة أنا بدي أرجع على البيت، إنه بنام بيناتكم، أكيد ما رح يدق فيي رقاصة. رقاصة منيح، بس هذا بيفضحك عندكم بالضيعة مثلا. آخر همك. آخر همك بيشنقوكي من بيضاتك أنت كمان. بيضات؟ أنت آخر شخص لازم تحكي عن البيضات، لو كان عندك بيضات كنت حسمتها هلا. خلص سامي، يا أنا يا هو. سامي اطلع. شو؟ شو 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 مخلفك ونسيك انا؟ خلص حاج تطلع فيي هيك، اطلع لبرا. روح. لوين بدي اروح؟ روح بلط البحر. لروح روح على ضيعتك، خليهم يشلوك من بيضاتك. روح سلم بيضاتك لعمك. لك ما تخاف، ما عندك شيء يشنقوك فيه اصلا. ما في. الو باسكال، اعملي Google search لسامي الحر. شفتي؟ اخ منيوك. شو عم تعمل؟ سامي الانسان بلحظة غضب بيغضب. صار لي بلا شغل فوق السنة، وصاحبتي كل يوم بتنق بدها تتجوز. بيغضب ولا ما بيغضب؟ راح يجيب بيرة. ها؟ بيرة. شيل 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 شيل. وإن بن بلا لحم بلا لحم بن بلا لحم بلا لحم بن بلا لحم بلا لحم إن بن بلا لحم بلا لحم بن بلا لحم بلا لحم بن بلا لحم بلا لحم وإن بن بلا لحم بلا لحم بن بلا لحم بلا لحم بن بلا لحم بلا لحم.